السلام كومون سافا فندوبل طو خرجوا لافا كيسكي دايره في لافا الغيبا هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريستايلينا فاصله كورة ولا كوفا. يا والدراري مرحبا بكم في فيديو جديد غنشوفو فيه كمالة ديال دوز ديال جافا. غنشوفو درس مهم جدا جدا من اهم دوز ديال جافا في اي لغة البرمجة، وهو لي ميثود او لي فونكسيون او لي بروسيدور ولا كل واحد شنو كيسميهم. بون حنايا هما لي ميثود. شنو هما الميثود؟ الميثود هو واحد كود ديال جافا، ولكن هو كيتستعمل ملي كنحتاجو ليه. هنا كما كتشوفوا عندنا كلاس ميث هذا بوبليك ستاتيك فويد مين، حتى هذا اون ميثود. ولكن هاد الميثود ديال جافا هي اللي اي حاجه كتكتب هنا كتافيشا لينا في لا كونسول. هنا غنشوفوا ميثود اخرين خصهم كيتصيبوا ولكن ما كتستخدموش. كتستخدموا ملي كنعيطوا لهم، بحال في جافا سكريبت كتصيب لا فونكسيون كي ما كتخدمش حتى كنديروا شي حدث. المهم كما قلت لكم خصو يكون ضروري يتعيط عليه هنا. كيفاش غندير؟ كاين دو تيب، كاين دو ميثود. كاين لي فونكسيون لي بروسيدور ما كيردوا لينا حتى شي فالور، العكس ديال الفونكسيون كترد لينا واحد لا فالور. هذا هو الفرق بيناتهم. نبداو دابا باش بالميثود اللي ما كترد لينا والو او بروسيدور. كيفاش كتتم العمليه؟ هذه بروسيدور. هذه كيفاش كنبداو؟ كتكتب بوبليك، يعني في لا كلاس ديالك كتكتب بوبليك، كتكتب ستاتيك، كتكتب حداها فويد. هذه كتعني بروسيدور. ومن بعد كتكتب حداها السميه ديالها، كدير اف. بروسيدور تقدر تكون فيها البارامتر، تقدر بلاش. مثلا البروسيدور بغيت تكون كدير لي كتكتب ليا هلاو، مثلا كتكتب ليا هلاو. انا صيبت نديرها اكزيكوتي البروغرام ديالي. كيما شفتوا معايا متافيشا ليا والو. علاش؟ حيت كاع ما عيطت عليها في لا ميثود مين ديالي هي اللي اي حاجه خصها تكون هنا. اذا كيفاش نعيطوا عليها؟ فقط بالاسم ديالها اف نديرو راه كيما شفتوا معنا. ها هي تكتبات لينا هذا. نعيط عليها جوج المرات، مثلا عيط على لا ميثود هادي جوج المرات وتكتبات لي كما شفتوا معايا هلا وجوج المرات. دابا ندوزو بالبارامتر سهله. كديروا هنا التيب ديال البارامتر ديالكم. مثلا غنديروا سترينغ ونكتبوا نيم، يعني كتقول لي هلاو زائد داك السميه. كتقول لي مثلا غنكتب شي سميه هي اللي غنكتبوا. كتكتبوا هنا سترينغ التيب ديال هذاك، يعني البارامتر ديالك. وهنا نعاود نستعملو. اذا نعيط هنا فونكسيون خصني نكتب واحد البارامتر ضروري. نكتب سفيان مثلا، نكتب هنا مثلا نورا. شوف يطرى عليه. شوف دار ليا هلا وسفيان هلا ونورا. صافي هذا هو الدور ديال لي ميثود. انك كتكتبو مره واحده وكتحتاج تعيط. ماشي كنبقى كل شويه نكتب سيستم اوت برينت لين هلا وسفيان هلا ونورا هلا، ولا بغيت بزاف كتعيط نتايا على هذوك وكيبقى يعاود لك شحال ما على حسب اللي كتبتي عيطتي عليه وعلى حسب البارامتر. دابا ندوزو الفونكسيون، يعني ميثود كترد لينا واحد لا فالور. كيفاش كتتم العمليه؟ بصح هادشي اش كدير بوبليك ستاتيك نيت. ولكن شنو كدير؟ كتكتب حداها الفالور اللي عطات ليا. كنا كترد لنا واحد الفالور. يعني شنو غطرد لينا؟ عطات لينا واحد الفالور. وشنو هاد الفالور؟ تقدر تكون سترينغ، تقدر تكون انت. مثلا غنديرو انت، عطات لينا انت اف. مثلا هادي اش كدير؟ كتكالكولي لينا. كنعطيوها جوج دو نومبر وهي كتكالكوليهم لينا. مثلا غنعطيوها انت اكس و انت يغريك. اش كدير لي هادي؟ كدير لي غوتورن. كتكتب بحال كتكتب روتورن رد ليا اكس بلس يغريك. هادي كدير لي الجمع، يعني بحال كتصيب هذاك ديال الجمع واحد القالب وهي كدير لك العمليه ديال الجمع.
غنجي هنا مثلا غندير اف خصها تحتاج دو بارامتر ديال 3 ولا 4 مثلا. شوفوا كما كتلاحظوا ما يبان ليا والو. علاش؟ حيت انا درت ليه غير ريتيرن رد ليا واحد الفاليو، ولكن هذيك الفاليو خصها تبان. كيفاش كتافيشا بهذيك برينت لين سيستم اوت برينت لين بحال عاش قولي ما درناش، حيت حنايا درنا داخل لا بروسيد كتبنا هذيك سيستم اوت برينت لين داخل لا بروسيد. دابا نجرب دابا عطاتني نسبه. شتي دابا قالك بدا تحسب ليا مثلا عطاكم شي تمرين قال لكم حسب ليا الضرب مثلا ديال الضرب هذه كتعطيكم الضرب. انت غتجيك صعيب مثلا عطاكم بزاف، انت ماشي كل شويه غدير اكس بلس مضروب في هادو تهبط عاوتاني دير سيستم اوت برينت لين هادي وتعاود، ولا غتبقى تعاودها تبقى دير هكا. صيبتها مره واحده هاد العمليه، شو كتبت هاد الضرب كتبتو مره واحده وغنبقى نستعملو بزاف د المرات. صحالي ندير 10. شوف نكتب السمية ديالو صافي. شتي 12 40 1156. ماشي انا كل شويه غنبدا نجي نكتب هكا، نكتب سيستم اوت برينت نبقى نكتب اكس ايغريك ولا 3 في 4 ولا لا. كدير هذا هو الدور ديال لي فونكسيون، كتكتب الكود ديالك مره واحده وكتهنى مع راسك صافي. ملي كتحتاجو كتعيط عليها. انا عيطت عليه 3 المرات، كتبت هذه غير مره واحده، انا درت هذوك التحديد ديالو مره واحده صافي، ما احتاجيت حتى شي حاجه نبقى نعاود بزاف. يعني كما قلت لكم ستات هذه وهذه انت درت لي انت درت انت حيت قالت ريتورنات لي انت. وديما خصكم تركزوا في هذا تيب دو روتور يكون هو نيت ضروري. اما الفويد كدير حتى هي تقدر دير العمليه حسابيه، ولكن ما سميتو ما نقدروش نعاودو نستعملوا هذاك الفاريبل ديالو. خصك ضروري تكون فيها مثلا هذيك ضروري تكون هذيك برينت لين نكتبوا هذا سيستم اوت برينت لين نكتبوا داخل لا بروسيد. انا كاع ما كتبتها، ولكن متى كتبتها اللي بغيت تافيش انا ني درت هكا. انا غندير هكا، انا راه ماشي غلطت، انا عيطت على هذه، ولكن ما بانش ليا. نقدر نحطها في واحد مثلا فاغيا مثلا ندير انت اكس تكون فيه الريزلطه ديال هذا الشيء بحال كتقول لي يكون فيه الريزلطه. نديرو شي ان مثلا. انا نحيد هادشي كامل. انا غنديرو ان شو هاي كتبت لي 20 حيت ان شنو ولا فيها الريزلطه ديال هذه اللي كترجع ليا منها. يعني هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. كنتمنى كيعجبكم وتهلاو، ديروا جيم وبارطاج مع الاصدقاء ديالكم. الكلام كومون سافا فانتو بلوتو خرجوا لافا ديسكي دايره في لافا الغيبار وما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريسايلينا فاصله كورة ولا كوفا